كاين جماعه، كاينه حاجه، شوف، j'ai remarqué هذه كنت تفرج في مسلسل لبناني، عراقي، مصري، سوري، وتشوف وحده تروح تنوض بنتها من الرقاد في الفيلم، انت ت justifier في راسك بلي كانت راقده، و même بنتها تنوض على اساس بلي كانت راقده، تنوض شابه بصح كانت راقده، تامن بلي كانت راقده. خاطر نتفرج في مسلسل جزائري، والله ما نزيد على خودي كلمه، وحده راح تنوض بنتها من الرقاد: نسيمه، نسيمه، نسيمه. اللي نسيمة كانت تكمي قاعد، déjà جابوا بينا هنا زوج حلقات، نسيمة يغاولي غاولي ما ناضتش. بعد نسيمة ناضت، والله ما نزيد عليكم كلمه، كيما تفرجتها كيما نقولها لكم. نسيمة ناضت، الحمير، les lentilles، الحواجب، الشفار، السروال، مكوافيه. كنتي راقده ولا كنتي معرسه؟ انا كي نوض الصباح ونشوف اختي والله ما نعرفها. اعطونا حاجة logique تاع الجزائر. انا كي نوض الصباح نشوف اختي ترقد حليمة تنوض قاده، لا اله الا الله، زين كرام وما و surtout في المشتى، تقشيره منك كحلة، تقشيره صفراء، الفيزويات سبعة طالعين للقلب مقعره، والشعر مخبل، تقول كانوا يرقدوا في الزوبيا. pourtant عندنا دار كيما الناس. علاه حنا كي نوضو فاشلين؟ ما فهمتش. مازال ماشي الجزائري ينوض من الفراش، ينوض كاع نوض نريحو، on dirait كنت تخدم ما كنتش راقد. والله كاينه حاجه، نروحوا لواحد الغطاء، الفراش تاعنا وتاع بكري ماشي كيف كيف. الفراش تاع دروك راه ينطق féminin، mais تاع بكري كان ينطق masculin. تاع دروك تقول couette، couette مؤنث. كنت تحط ال couette من وتحط البورابح من بوشرماط، كان يقول راجل سنديد يقعد واقف، بصح ال couette ترقد مؤنث والاخر مذكر يقعد. انا عباك والله البورابح، والله جماعة، والله شوف، بورابح كاين في المناطق كل واحد كاين يقول له شرمات، كاين يقول له حنبل، كاين يقول له بورابح، كاع الاسماوات مذكر masculin. بورابح يا للرجوله، كي تقلش تقول له شرمات يا للذكوره. البورابح الوزن الصافي تاعه قنطار، كي تشم خاي يولي في خمسة. حنا كي كنا نضيفوا عند جداتي، حنا خمسة ولاد بنتها متكسلين، تقولنا هي ça y est انا جايباته، قولها حمبوك زيدنا 10 دقائق انا مقصرين. ça y est انا جايباته، يجيبوها رافدين ستة كنين بلا اله الا الله، لا اله الا الله. حنا السمين فينا في 8 كيلو، الكبير عندها 12 عام، شي يرفده لك منا يطلقوه. دوك انت غوريان ماشي بغل، طيب من دارك كي دير تتقلب. انا كي كنت ندير نقول لولد خالي، نقول له مصطفى قول امين غادي ندورو، وندير باش نرفدوه ندورو كاع في رحبه، وكي ما يجيكش الرقاد طلع عند نيفك ترقد، شايط ترقد. En plus في كاين les rayons داخل، كاين داخل تحسب راك ترقد من ال persienne. كاين بورابح جاي ميني، بورابح كي تطلع على كرعيك يقعدوا برا. وكاين كي نقولوا حنا كي غادي تتغطى، انا بعد كي كنت نتغطى كنت نقعد نرقب، والله الا نرقب منه. وكي نقعد نتنهت، الصوف اللي جاي في البورابح يقعد يتزهزم. انا شنو نحسب؟ نحسب جنون او من الداخل نقعد. انا قلت تحية اللغطه تاع بكري وما تاع دروك. الدراري ماكم تشوفوا كاع ما كاش غوريان ما فيش حساسيه، كاع في حساسيه، وتغطى بال couette وما كي نقولوا حنايا ما يجيش الرقاد. كون امه ما ترقدش حداه، تقول لها ارقد ماما ارقد، مالك ماما راك خايف، ترقد حداه. parce que يقول لك المراة كي يكبروا ولادها راجلها يولي ربيبها. كاع عندها 14 عام ترقد معاها امه. انا كنت لا، اقسم لكم بالله ما موت موت ونسمع حسك نبرا عليك. كانت تبرع والله، والله كانت moi des fois تجي تكون مريضه، كي تصوتني تريح، تقول لهم قتلته. ما تولديش يا اختي، ما تزوجيش كاع من النهار الاول، على تجيبي الدراري وتعذبيهم. زيدوا صايب بزاف خير واحد. زيد زيد. والله كاينه حاجة، ارواح انت، لا ما تخافش. جماعة كاينه حنايا الجزائريين كاع عندنا هذاك الصاحب اللي كي تقعد تضحك، زعما شايفين حاجة تضحكنا، صاي حنا جزائريين. شوف فيا، ها انت صاحبي ولا لا؟ ما تضحكش. دوك كاع عندنا هذا الصاحب. آي. شكرا، انا نقول لكم شكرا وبارك الله فيكم وسمحوا لنا. حميد، برافو، والله غير برافو حميد. Magnifique. خرجها منك شوي شوي. بالله زبير. العظيم غير ضحكت. صحتك. ضحكت هنا بالدموع هنا، surtout l'histoire، surtout تاع الشيء هنا، الشيات ماتوا بالضحك على رواحهم، شو تفكروا تاع ينوضوا يردوا حليمة وتنوض جيلان هنا كاع. امها انا كنت تبعهم تقول هما في الدوش، تقول لها ورا الصابون تاعي. امها شو تقول لهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قلت لها تقول بسم الله الرحمن الرحيم، قلت لها قول له الحمد لله يا ربي الخطابة ما يجوا مع الصباح يبوروا في رسالة officielle qualité كيو. ضحكتنا vraiment، يعطيك الصحة. ما شاء الله حبيبي، والله ربي يوفقك ان شاء الله يا اخي. امين يا ربي. يعطيك الصحة، والله غير يعطيك بقيت الصحة. دقيقة. بدلت لنا الجو والضحكة ما شاء الله. احنا لحقنا لنهاية البرنامج، اخر حلقة واخر عدد في برنامجكم، برنامج ما تقوليهاش، ما تقوليهاش. هذا رمضان. ما تقوليهاش، لا، مش اخر عدد في هذا الشهر الكريم. لا. C'est bon، bye bye زبير، bye bye. حرام عليكم، والله غير حرام عليكم، والله كي حلات القعدة بغيت ترفدوا المايده، والله غير حرام عليكم. شباب. واش نديرو، واش نديرو؟ كملي كملي. امين، يعطيك الصحة اللي جيت. كلمة الاخيره، خلاص. اخيرا اخيرا، c'est bon، اخيرا. فرحت بزاف بهذه القعدة parce que بالطبع حاجة نقيه، ما شاء الله l'émission، ما شاء الله. ما شاء الله. Public تاعنا ثاني ما شاء الله، خموس عليكم. نحيي الناس كاع اللي تحبنا، ندير dédicace للشيخ، نقول له ربي يقدرك علينا ان شاء الله، لانه دوك في la fin تاع l'émission نحكيها، ما كنتش حاب نحكيها، لاني انا فقدت الوالدة تاعي عندها عام وزدت فقدت la frangine، ربي يرحمهم. يعني كانوا عندي زوج وردات داهم الله، راهم عند ربي سبحانه. نحيي بنات اختي نيله، نهال ونور، la famille رابح وخالد عمي، وتحية الرجال الزعامه اللي راهم معنا toujours معنا، محمد سرير، اسامة زخروف، والباقي اللي ما يزعفوش اللي ما حيتهمش. وبارك الله فيكم خويا شعبون العزيز الغالي حبيبي، تمتعت في هذه l'émission، يعني خلوه روقه. ربي يخليك. ربي يحفظكم ونتمنى لكم ان شاء الله bonne continuation كاع كيما راكم، كل واحد واش يدير، وصحابي جميع واحد خدم وتعب، ان شاء الله ربي يوفقكم كاع، وانا نحبكم وربي يحفظكم. شكرا لك امين. انا امين تاني تحية كبيرة للاهل تاعك ونقولوا merci merci merci، عطيتونا واحد كيما امين. ربي يحفظك العزيز، عزيز عزيز. لحلو، كلمة اخيره. نقول اخيرة الاخيره. نقول للشعب الجزائري صحة عيدك، والله الله الله يحفظ جميع الجزائريين.